اشتهرت مدينة العمارة بشعر الأبوذية، وهي ضرب من ضروب الشعر الشعبي، مؤلف من بيتين ب4 أشطر، 3 منها في جناس واحد. أما في حالة الغناء فله أطوار عديدة، منها: يا كاس العمر ما ظلت وشل بيك، ويا جرحي ليش وقت تنزف وشل بيك، تقلي ليش ما تمر وشل بيك، تهت منه اللي يدليني علي.